السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده اتوقع عرض رويال رامبل 2025. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا في العرض اللي هو يعتبر بالنسبه لي العرض المفضل في السنه، هو رويال رامبل. اي نعم راسل مانيا اكبر منه، لكن بالنسبه لي انا بفضل رويال رامبل. خلينا نشوف العرض اللي مكون لحد الان لحد وقت تصوير الفيديو من 4 ماتشات: ماتش تاج تيم، ماتش على لقب العالم، وماتش رويال رامبل للرجال، وماتش رويال رامبل للسيدات. لو حصل واضافوا ماتشات جديده ان شاء الله، يعني هتوقع الماتشات اللي اتضافت دي في تحليل العروض الاسبوعيه سواء رو او سماك داون. خلينا نبدا باول ماتش معانا في العرض، وهو ماتش على القاب التاج تيم ما بين الابطال دي اي واي ضد موتور سيتي ماشين جانز. وطبعا ده اول دفاع عن اللقب لدي اي واي في عرض شهري، فاكيد بدون نقاش لازم دي اي واي يحافظوا على الالقاب. ممكن نشوف تدخل ومساعده من بريتي ديدلي لدي اي واي علشان عايزين ياخدوا فرصه على الالقاب. طبعا دي اي واي سواء حصل مساعده او ما حصلش هم اللي هيفوزوا، لان عاملين بصراحه شغل كويس جدا بعد ما قلبوا هيل، وشايفين يعني بيعملوا ايه في الروستر خلف الكواليس الفتره اللي فاتت وهم هيل، فيعني عاملين شكلهم او دورهم بشكل كويس جدا. اما موتور سيتي ماشين جانز هم اي نعم لسه في بدايتهم في الدبليو دبليو اي، وخدوا الالقاب مره، فما اعتقدش ان هم هيدوا لهم الالقاب مره ثانيه بالسرعه دي في بدايتهم، فاعتقد ان هيضطروا يخسروا الماتش ده. وعلشان نحافظ على موتور سيتي ماشين جانز انا بقول ان هيحصل تدخل من بريتي ديدلي او ايا كان مين اللي هيتدخل في الماتش علشان يساعدوا دي اي واي ويكسبوا بفوز غير نظيف. بعد كده نروح للماتش الثاني، ماتش سلالم ما بين كودي روز ضد كيفن اوينز على بطولة العالم بتاع الدبليو دبليو اي، واللي طبعا البطل بتاعها هو كودي روز. اما القصة بتاع الماتش ان كيفن اوينز بيقول ان هو البطل الحقيقي بتاع الماتش وبتاع البطولة، والاثنين علقوا طبعا الالقاب بتاعتهم فوق الحلبة، وهنشوف ماتش اللي هيطلع ويطلع فوق السلم وياخد اللقبين هيفوز في الماتش ده. الماتش ده ممكن يحصل فيه ممكن اكتر من سيناريو. السيناريو الاول اللي انا شايفه ممكن يحصل ان راندي اورتن يرجع ويساعد كودي رودز ان هو يغلب ويفوز في الماتش. السيناريو الثاني اللي ممكن يعملوه ان سامي زين يقلب هيل ويساعد كيفن اوينز ان هو يفوز بالالقاب، لكن السيناريو ده انا شايفه بعيد شويه، لان سامي زين ما اعتقدش ان هو يقلب هيل حاليا، وما اعتقدش ان كودي رودز هيخسر لقبه قبل راسل مانيا 41. فبالتالي توقعي هو فوز كودي رودز وحفاظه على اللقب، وهيروح بيه لحد راسل مانيا 41. ممكن كيفن اونز يستخدم مساعده في الماتش ده، لكن حتى لو كيفن اونز استخدم مساعده برضه كودي رودز اتوقع ان هو اللي هيفوز. بعد كده نروح للماتش الثالث، ماتش رويال رامبل للسيدات، ومين اللي انا شايفهم ان ممكن يرجعوا في الماتش ده. ممكن نشوف عوده اي جي لي، مرات طبعا سي ام بانك، كان في كلام الفتره اللي فاتت ان هي ممكن ترجع، فاتوقع ان دي ممكن تكون العوده الاقوى في الرويال رامبل لو حصلت اي جي لي ترجع الرويال رامبل. ممكن نشوف عودة باكي لينش، لأن بقى لها فترة هي جاهزة، فممكن نشوف عودة باكي لينش وممكن تكسب أصلا الرويال رامبل عادي جدا. طبعا هنشوف شارلت فلير هتشارك لأن هي أعلنت الفترة اللي فاتت، ومش بعيد تكون برضو هي تكسب الرويال رامبل، لأن هي من ضمن الاحتمالات القوية جدا في الرويال رامبل السنة دي شارلت فلير. ممكن نشوف برضو روكسان بيريز بيتم تصعيدها للمين روستر، لان شفناها مؤخرا في العروض بدات تظهر وعامله عداوتها مع بيلي، فممكن تطلع في الرويال رامبل وتقصي بيلي في الرويال رامبل. ممكن نشوف برضو كورا جيد تصعد برضو للمين روستر. ممكن نشوف جوردن جريس ممكن تدخل للدبليو دبليو اي، مصارعه كويسه جدا. ممكن نشوف ماشا سلاموفيتش من تي ان اي، طبعا لان تي ان اي ودبليو دبليو اي عاملين شراكه فممكن تظهر في الرويال رامبل. ممكن نقول اليكسا بليس، لكن كنت هقول اليكسا بليس بشكل كبير جدا، لكن طلع اخبار مؤخرا ان شالوا اسمها من فريق الكتابه مؤخرا، معرفش ليه، ممكن بسبب حاجات في العقد او كده، لكن ما اعتقدش ان اليكسا بليس هتظهر في الرويال رامبل، بس حبيت برضه اقول اسمها
من الاسماء اللي ممكن يعني. ممكن برضه اتوقع نيكي بيلا ممكن تظهر عادي جدا، ممكن تشارك في الرويال رامبل، مفيش كلام، لكن دي توقع من عندي برضه حاططها ممكن تظهر. ممكن نشوف عودة زيلينا فيجا اللي غايبة بقالها فترة، وحتى لو رجعت ممكن ترجع مع أليستر بلاك كمان، لأن ممكن يعملوا فريق مع بعض وتكون هي مديرة أعماله، لأن عارفين أصلا زيلينا فيجا وأليستر بلاك متجوزين أصلا في الحقيقة. فممكن نشوف زيلينا فيجا بتظهر في الرويال رامبل. واكيد هنشوف بنسبه كبيره عوده جيد كارجيل علشان تفضح وتقول مين اللي عمل فيها اللي حصل ومين اللي اصابها، واعتقد اللي بنسبه كبيره جدا هتكون نايومي. فلو جيد كارجيل رجعت وفضحت نايومي، فبالتالي التاج تيم ما بين بيانكا بالير ونايومي بنسبه كبيره جدا هينفصل. ممكن نشوف تألق جامد جدا من ايو سكاي، وممكن برضو تكسب على فكره الرويال رامبل دي من ضمن الاحتمالات الكبيره ايو سكاي. ممكن نشوف عوده اسكا في الرويال رامبل، لكن خلينا يعني دي الابرز الاسماء اللي ممكن تظهر في الرويال رامبل السنه دي للسيدات. لكن بالنسبه لتوقعي مين اللي هيفوز، اعتقد اللي هيفوز في الرويال رامبل السيدات هو او هي بيانكا بالير. اعتقد بيانكا بالير هي اللي هتفوز، لان بقى لها فتره مستنيه العوده لصوره اللقب العالم. اعتقد بيانكا هتفوز في الماتش وهتنسى خلاص بقى موضوع التكتيم عشان تبقى منافسه فرديه، واعتقد هتروح بنسبه كبيره تنافس في راس المنيا على لقب ريا ريبلي. شايف ان ريا ريبلي ضد بيانكا بالير في راس المنيا بصراحه، ده اللي انا شايفه لحد دلوقتي. ممكن في الاخر نشوف بيانكا بالير بتقصي اخر واحده في الرويال رامبل، وهي اتوقع انها تكون شارلوت فلير اللي هتكون في الاخر مع بيانكا بالير في اخر الرامبل. فتوقع النهائي لماتش السيدات فوز بيانكا بالير بالماتش. وطبعا زي ما قلت ان جيد كارجيل لو رجعت هتفضح نايومي، فبالتالي نايومي بالنسبه كبيره خلاص يعني هتكون علاقتها مع بيانكا مش كويسه، فده اللي هيخلي بيانكا تتجه للمنافسه الفرديه بفوزها طبعا بالرامبل وتروح لراس المنيا. ده اللي انا شايفه والسيناريو اللي متوقعه لحد دلوقتي. بعد كده نروح للماتش الاخير وهو ماتش رويال رامبل للرجال. توقعاتي بالنسبه مين اللي هيظهر في الماتش، اعتقد بنسبه كبيره نشوف لوجان بول ممكن يظهر في الماتش. ممكن عوده بروك ليزنر، يعني بقاله فتره كبيره جدا مش في الدبليو دبليو اي، وبصراحه يعني ناس كتير بتتمنى ان هو يرجع، فممكن يظهر بروك ليزنر. ممكن نشوف أليستر بلاك او مالاكاي بلاك اسمه اللي كان في اي دبليو، ممكن يظهر أليستر بلاك، وزي ما قلت ممكن يعمل فريق مع زيلينا فيجا اللي هي اصلا مراته في الحقيقه وتبقى هي مديره اعماله. ممكن برضو نشوف جيف هاردي ومات هاردي، يعني الهاردي بويز ممكن يرجعوا للدبليو دبليو اي، ممكن نشوفهم في الرويال رامبل. ممكن نشوف جو هندري بطل تي ان اي، وطبعا زي ما قلت في شراكه ما بين دبليو دبليو وتي ان اي، فممكن يظهر جو هندري في الرويال رامبل. ممكن نشوف عوده انكل هاودي لان بقى له فتره غايب عن العروض، ممكن يظهر في الرويال رامبل. طبعا اكيد هنشوف رومان رينز اللي اعلن مشاركته وقصته اكيد هتبقى مع البلاد لاين، يعني هنشوف لو رومان رينز وقف مع حد من البلاد لاين القديم او جديد ايه اللي يحصل في تفاعلاتهم مع بعض في الحلبه. ممكن نشوف وبنسبه كبيره عوده راندي اورتن يرجع في الرويال رامبل لان برضه بقاله فتره غايب. ممكن نشوف عوده اي جي ستايلز برضه بقاله فتره غايب عن الدبليو دبليو اي، وممكن يرجع في الرويال رامبل. ودي اخر رويال رامبل لجون سينا اللي اعلن ان هيعتزل السنه دي، فاخر رويال رامبل لجون سينا وبنسبه كبيره ممكن يكسب اصلا الرويال رامبل. فاكيد هنشوف مواجهات ومنافسات قويه في خلال الماتش. واللي يعني حبوا في الرويال رامبل وماتشات الرويال رامبل ان بنشوف تفاعلات ما بين مصارعين اتنين، دي بتبني عداوات للسنه اللي بعدها كامله، يعني ممكن واحد يقصي واحد فبالتالي يبداوا العداوه من النقطه دي، فممكن يبدا ماتش راس المنيا من ماتش الرامبل نفسه. فهنشوف اكيد ازاي المصارعين هيتصرفوا مع بعض ومين هيقصي مين، دي بتفتح لنا مجال نعرف الكتابه في الفتره الجايه هتكون العداوات ما بين مين ومين. ممكن بنسبه كبيره برضو نشوف ذا روك بيظهر في الرويال رامبل ومش بعيد يكسبها كمان علشان يلعب كودي، ممكن يحصل لو هو عايز يعمل كده، لو عايز يظهر ذا روك ممكن يظهر في الرويال رامبل. لكن دي يعني الابرز بالنسبه للاسماء اللي ممكن تشارك في الرويال رامبل والعودات. لكن توقعي مين اللي هيفوز في الرويال رامبل السنه دي، اعتقد اللي هيفوز هو سي ام بانك، وهيقصي في الاخر جون سينا هيكون اخر واحد معاه في الحلبه. ده اللي انا شايفه ان سي ام بانك هيكسب ويروح ينافس جونتر، يعني بنسبه كبيره اصلا اللي هيكسب الرويال رامبل ايا كان هو مين هينافس جونتر. فبما ان سي ام بانك فيس وجونتر هيل،
هيروح لجونتر وينافسوا على لقب العالم للوزن الثقيل في راس المنيا. اما موضوع كودي رودز وحزامه، ما اعتقدش ان اللي هيخرج من رويال رامبل هيروح لكودي الا لو رومان او ذا روك، حد من الاثنين دول. طبعا لان كودي عارفين قصته هتكون في راس المنيا بنسبه كبيره مع البلاد لاين، سواء بقى رومان، ذا روك، مش بعيد نشوف جون سينا عادي. المهم ان موضوع كودي مختلف وبعيد تماما، فاعتقد اللي هيفوز برويال رامبل هيروح لجونتر، وانا شايف ان هو سي ام بانك اللي هيفوز السنه دي، لان بقى له سنه كامله بيحارب وعايز يفوز بالرويال رامبل وعايز يتصدر راس المنيا، وشفناه السنه اللي فاتت لما اتصاب في الرويال رامبل، فبالتالي عنده هدف كبير جدا ان هو يفوز بالرامبل السنه دي. وشفناه حتى في البرومو بتاعه اللي كان بيقول ان انا مش فارق معايا، حطوا لي حتى هولك هوجن، مش فارق معايا مين اللي هيكون في الرامبل، عايز افوز بنسبه 100%، ده هدفي الوحيد. طبعا سامي زين هيشارك، واللي اتمنى ده بصراحه بقى مش بعيد عن التوقعات، سامي زين اتمنى بصراحه انه يفوز بالرويال رامبل، لكن ما اعتقدش انه يحصل. اتمنى سامي يعني يروح على صوره بطوله العالم وينافس عليها، ومش بعيد ليه لا يكسبها، اتمنى بصراحه، لكن ما اعتقدش انه هيحصل السنه دي. التوقعات غير الامنيات. فدي توقعاتي للرويال رامبل، الاربع ماتشات اللي اعلنوا عنهم لحد وقت تصوير الفيديو. لو اعلنوا ماتشات تانية زي ما قلت هتوقع الماتشات في عروض رو وسماك داون في تحليل العروض دي. توقعاتكم بقى انتوا في التعليقات تكتبوها لي تحت علشان نعرف شايفين مين اللي ممكن يرجع، شايفين مين ممكن اللي يكسب الرويال رامبل سواء للرجال او السيدات. اتمنى تكتبوا لي تحت في التعليقات توقعاتكم، وما تنسوش تشتركوا في القناه لو مش مشتركين وتعملوا لايك للفيديو. طبعا الرويال رامبل هيكون يوم السبت الجاي صباح يوم الحد، هيكون الساعه 1 صباحا بتوقيت مصر، فده الوقت للي بيسأل عن ميعاد العرض. وبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده، كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.